البحر الكامل. كمل الجمال من البحور الكامل. لله للا لله لا لا، متفاعل متفاعل متفاعل. وهذا هو مفتاح بحر الكامل. بحر الكامل هو بحر أحادي التفعيلة، وهو من البحور الصافية، ويرتكز بناؤه على تكرار تفعيلة متفاعل، ويأتي إما تاماً أو مجزوءاً. نتناول أولاً بحر الكامل التام، وصيغته متفاعل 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 متفاعل. ولبحر الكامل التام عروضان و5 أضرب. العروض الأولى صحيحة، وهي متفاعل ولها 3 أضرب، صحيح ومقطوع وأحد مضمر. أما العروض الثانية فهي حذاء ولها ضربان، أحذ مثلها وأحذ مضمر، وسنتناول ذلك بالتفصيل، فتابعوا. أولاً عروض صحيحة وضرب صحيح، ومثال ذلك: وإذا صحوت فما أقصر عن ندى، وكما علمت شمائلي وتكرمي. ويكون التقطيع كالتالي: وإذا صحوا متفاعل، فما أقص متفاعل، صيروا عن ندى متفاعل، وكما علم متفاعل، تشمائلي متفاعل، وتكرمي متفاعل. وهنا نلاحظ أن العروض باللون الأخضر جاءت صحيحة، وكذلك الضرب وهو باللون الأحمر جاء صحيحا، لم يدخل عليه أي تغيير. ثانيا عروض صحيحة وضرب مقطوع، أي يدخل عليها زحاف الإضمار وعلة القطع. وزحاف الإضمار هو تسكين الثاني المتحرك في التفعيلة، وعلة القطع تكون بحذف آخر الوتد المجموع وتسكين ما قبله. ومثال ذلك: شد الصراط إلى التراب ولذ به، في الأرض تورق جنة الإنسان. ويكون التقطيع كالتالي: شد الصراط متفاعل، طئ ترى متفاعل، ولذ به متفاعل، في الأرض تو متفاعل، رق جنة متفاعل، إنساني متفاعل. وهنا نلاحظ أن العروض باللون الأخضر جاءت صحيحة. أما الضرب باللون الأحمر فقد دخل زحاف الإضمار على تفعيلته، فتم تسكين الثاني المتحرك فيها، ثم دخلت علة القطع فحذف ساكن الوتد المجموع وتم تسكين ما قبله. ثالثا عروض صحيحة وضرب أحذ مضمر، والأحذ أي الذي دخلت عليه علة الحذذ، والحذذ علة تعني حذف الوتد المجموع من آخر التفعيلة، فتتحول من متفاعل إلى متفا. ثم يدخلها زحاف الإضمار، أي يتم تسكين الثاني المتحرك في التفعيلة فتصبح فعل أو متفى. ومثال ذلك: عقم النساء فما يلدن شبيهه، إن النساء بمثله عقم. والتقطيع كالتالي: عقم النساء متفاعل، فما يلد متفاعل، شبيهه متفاعل، إن النساء متفاعل، بمثله متفاعل، عقم متفى. وهنا نلاحظ أن العروض باللون الأخضر جاءت صحيحة. أما الضرب باللون الأحمر فقد جاءت تفعيلته مضمرة، فتحولت من متفاعل إلى متفاعل، ثم دخلت علة الحذذ فحذف الوتد المجموع في نهاية التفعيلة فتحولت إلى متفى. ثانيا عروض حذاء ولها ضربان، أولهما عروض حذاء وضرب أحذ. وكما ذكرنا فإن الحذذ علة تعني سقوط الوتد المجموع من متفاعل
فتتحول إلى متفى. ومثال ذلك: ورحابة اللقيا لحاضره، وكآبة المنفى لمن عكفا. والتقطيع كالتالي: ورحابة متفاعل، لقيا لحا متفاعل، ضره متفاعل، وكآبة متفاعل، منفى لمن متفاعل، عكفا متفى. وهنا نلاحظ أن العروض باللون الأخضر جاءت حداء، وأما الضرب باللون الأحمر فقد جاء أحد. ثانياً، عروض حداء والضرب أحد مضمر. ومثال ذلك: وبساكني نجد كلفت وما يفنى بهم كلفي ولا وجدي. والتقطيع كالتالي: وبساكني متفاعل، نجد كلف متفاعل، توما متفا، يفنى بهم متفاعل، كلفي ولا متفاعل، وجدي متفا. وهنا نلاحظ أن العروض باللون الأخضر جاءت حداء، وأما الضرب باللون الأحمر فقد جاء أحد مضمر. إذن فقد اجتمعت علة الحدد مع زحاف الإضمار. ننتقل الآن إلى بحر مجزوء الكامل، ويأتي بعروض صحيحة دائما وأربعة أضرب: صحيح ومرفل ومذيل ومقطوع. وصيغة مجزوء الكامل هي متفاعل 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 متفاعل. نتناول أولا عروض صحيحة وضرب صحيح. ومثال ذلك: دخلوا القلوب لواعجا، خرجوا وقد قطفوا الضياء. والتقطيع كالتالي: دخلوا القلوب متفاعل، بلواعجا متفاعل، خرجوا وقد متفاعل، قطفوا الضياء متفاعل. وهنا نلاحظ أن العروض باللون الأخضر جاءت حداء، وأما الضرب باللون الأحمر فقد جاء أحد مضمر. إذن فقد اجتمعت علة الحدد مع زحاف الإضمار. ثانياً، عروض صحيحة وضرب مرفل، أي دخلت عليه علة الترفيل، وتعني زيادة سبب خفيف على نهاية الوتد المجموع في التفعيلة، فتتحول من متفاعل إلى متفاعلات. ومثال ذلك: وأحبها وتحبني، ويحب ناقتها بعيري. ونقطعه كالتالي: وأحبها متفاعل، وتحبني متفاعل، ويحبنا متفاعل، قتها بعيري متفاعلات. ونلاحظ هنا أن الضرب قد زيد عليه سبب خفيف على نهاية تفعيلته، وهذا يسمى ترفيلا. ثالثا، عروض صحيحة وضرب مذيل، أي دخل عليه علة التذييل، وهي تعني زيادة ساكن على نهاية الوتد المجموع في نهاية التفعيلة. ومثال ذلك: ظهرت على قمر بدا، جلست يسامرها الضياء. وهكذا يكون التقطيع: ظهرت على متفاعل، قمر بدا متفاعل، جلست يسا متفاعل، مرها الضياء متفاعلان. ونلاحظ هنا أن الضرب قد زيد عليه ساكن على نهاية تفعيلته، وهذا يسمى تذييلا. رابعا، عروض صحيحة وضرب مقطوع. والقطع علة تعني حذف آخر الوتد المجموع في نهاية التفعيلة وتسكين ما قبله، فتتحول متفاعل إلى متفاعل. ومثال ذلك: ملأ الجرار مواجعا، وقصائدا وأغاني. والتقطيع يكون كالتالي: ملأ الجرار متفاعل، رمواجعا متفاعل، وقصائدا متفاعل، وأغاني متفاعل. ونكون بهذا المثال قد انتهينا من شرح بحر الكامل. ألقاكم في دروس أخرى، إلى اللقاء.